بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Please like, follow our Facebook page Quran Teacher USA, UK and Australia, and share videos. Right? Subscribe the channel, YouTube channels. Jazakallah. The fifth kalma istighfar. The fifth kalima istighfar. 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 Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah Rabbi. Astaghfirullah Rabbi. Min kulli dhanbin. من كل ذنب أذنبته. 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 أذنبته عمدا. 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 عمدا أو خطأ. أو خطأ. أو خطأ. أو خطأ سرا. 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 سرا أو علانية. أو علانية. وأتوب. وأتوب. وأتوب وأتوب إليه إليه من الذنب الذي. من الذنب الذي. من الذنب الذي. من الذنب الذي أعلم. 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 ومن الذنب الذي ومن الذنب الذي لا أعلم. لا أعلم. لا أعلم. لا أعلم. إنك أنت. إنك أنت. إنك أنت علام الغيوب. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب. وستار العيوب. وستار العيوب. وستار العيوب وغفار الذنوب. وغفار الذنوب. وغفار الذنوب. وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة. ولا حول ولا قوة. ولا حول ولا قوة. ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا بالله إلا بالله إلا بالله العلي العظيم. العلي العظيم. علي العظيم. علي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جزاك الله خيرا for watching.